يا فهد وشلون معنا صارك بالهبة وانت غير يا فيخة والك من زحول البادي طيب ساسك يعطي الدنيا شموخ وهبة وطيب ابوك وطيب جدانك عمل عادي ليلة غنت نسايمها وجت مجيبة على جزال القصيد فهد الوافي فعايل دام تجمله وزراني بالمواقف لابن عم رصيد والرفيق يجمله والعدو يجندله اللي على طايلة مستبسلة يا فهد حسن يا عز الخوي كفو عضيد من يعرفك بالنواة ميس دوم الطولة وانت وافي وابن وافي ولك راي سديد يا نسل من ينطح الكايد ويستسل وان مدحتك يا بيضال وجه ما شي جديد انت من مضي جدود رفع مستقبلة يومها بالحرب والخيل والسيف الحديد من يعاند هم لقى بالمواقف مقتله
يوم دم الوريد الرجال اللي على الطايلة مستبسلة. يا فهد حسن يا عز الخوي كفو عضيد، من يعرفك بالنواة ميس دوم الطولة، وانت وافي وابن وافي ولك راي سديد، يا ناس من ينطح الكايد ويستسهل، وان مدحتك يا بيضاء الوجه ما شي جديد، انت من مضي جدود ورفع مستقبلة. يومها بالحرب والخيل والسيف الحديد، من يعاندهم لقى بالمواقف مقتل. تشوفوا جيهم معونتهم في ظرفهم، الكانها واجد اللي تستاهلها، والكانها قرايه لطق السلام بتسمنها الخوه والمعزه اللي بيننا. وسلامتكم. سلام. اللي في الظهر. اني ما بتشي وجهي. الله يسلمك. وانتم الله يحييكم. الظرف اعذرونا من. انا بقول لك حاجه. اول شيء اسمع على خشم. اول شيء يطلق السلامه ما جاء اخيه يطلق السلامه. اول شيء يطلق السلامه من الخيام من كل بلد ولد ومن كل قبيله يطلق السلامه غبر العين يشوف العين ويقضي. حياكم الله. الله يحييكم. هلا وغلا. الربع. هلا بيت. عزيمكم ان شاء الله ما هو بالليل. بعد بكره ان شاء الله. الله وجهك. بعد بكره. لا
بساسي.